غاربه انك حلبت لكم كي ديتو الاولى. Imaginez يا خوتي بلي اول Coupe d'Afrique داها منتخب بوس لي يدي نبوس لك يدك كانت بدون نهائي. تجيك في راسك تقول هذه كي هذه بدون نهائي، كيش هذه؟ اروح نفهمك اخي. في 1976 مين كانوا يلعبوا في التراب، مين كان l'arbitre يصفر بصبعه، كانوا دايرين قانون تاع الدوري. Coupe d'Afrique كانوا دايرينها دوري. المهم يطلعوا ثمانية ربعة الولا لعبوا على la finale، هي ما كان لا la finale لا والو. الماتش التالي كان بين بوس لي يدي وغينيا. يا خوتي خرجوا 1-1 بالكشايف، 1-1 بالكشايف، هذه بالضرب والمعاناة. ويا اي احبابنا داو نقطة وربحوا Coupe d'Afrique سهلة. تما هذه اللي راكم تفتخروا بها وتجوا عندنا وعندنا وحدة وعندنا منا وكاع، هذه coupe trafic ماشي Coupe d'Afrique. Parce que Coupe d'Afrique 2019 حنا ديناها حرب اخر مواطن، ديناها دبزه. والله ما على بالي انا كي نقول لكم l'Algérie كبيرة عليكم ما تبغوش تامنوني.